السلام عليكم. معكم حسين الدقجة، فورماتور ان جيستيون هوتيليير بالمعهد المتخصص في الفندقة والسياحة الحوزية. اليوم اختاريت باش ندير لكم ان اكزيرسيس براتيك اللي كيتحط بزاف في ليكزامان دو باساج، اللي هو لا مان كورونت. على لا مان كورونت اللي ضروري ان لو ستاجير ديال بروميير اني que ce soit يكون من gestion hôtelière ولا technicien spécialisé في la réception ou l'hébergement خصو يميتريزي les exercices ديال la main courante. علاش؟ لأن la main courante رغم الديفينيسيون ديالها la main courante est un carrefour de collecte de toutes les ventes réalisées pendant une journée. يعني كاع les ventes اللي كيداروا dans un hôtel كيتجمعوا في هذاك الطابلو اللي هو لا مان كورونت، في هذاك الدوكيومون اللي هو لا مان كورونت، كي فونتي لي بار كونت كليون اي بار بوين دو فونت. يعني كل بوين دو فونت كنشوفوا كل كليان شحال كونسوما فيها، واش خدا واش ما خداش، وكتكون هي جورناليير. سي ان دوكيومون جورناليير، يعني كل نهار كيكون عنده الدوكيومون ديالو اللي هي لا مان كورونت. Du point de vue comptable, la main courante est un journal auxiliaire reconnu par la législation hôtelière. Pour cela, il doit respecter les règles comptables. Ces deux sont des règles à respecter l'élaboration de la main courante. Quel que soit le système utilisé, manuscrit électronique, informatique, la main courante doit permettre ce qui suit: de connaître de façon permanente la position des comptes des clients présents à l'hôtel. يعني كل client في l'hôtel d'une façon simple سهلة أنني نعرف شحال l'hôtel كيتسال لهاد لو client. La position des comptes ديال les clients. De centraliser et de suivre l'évolution des ventes journalières réalisées dans chaque secteur d'activité. كيتبين لك عاوتاني ليفوليسيون دو بحال دابا كل بوان دو فونت شحال كتغياليزي. بحال دابا اليوم درنا 5000 درهم في هاد البوان دو فونت، غدا كتبين لي ان دارت قل ولا كثر ولا لا ما نكون دابا بحال دابا مع 14 كتبان لك 4000 درهم، مع 15 كتبان لك 6000 درهم، كتبقى كتبان لك ليفوليسيون دي فونت جورناليير دون qui est réalisé par secteur d'activité ou là par point de vente. d'enregistrer le règlement d'encaissement. كتبين لك عاوتاني لي زونكيسمون اللي وقعوا بوندون هذيك لا جورني، شحال كنتسال لو كليون، كتكون التوتال دو جور، شحال كنتسالو البارح، كيعطيني هذوك لي دو كيعطينا التوتال جينيرال. من بعد كنشوف واش هاد لو كليون اسكو لو كليون ا بايي كيلكو شوز بوندون هاد لا جورني و با. من بعد كنشوف اغوبورتي شحال غادي نبقى نتسالو. دونك اللي غادي الحساب توتال ديال اليوم اللي غادي غدا غنبدا به. عاوتاني بديت انني كنتسالو لو مونطون اكس. On va voir هادشي كامل sous forme d'un exercice pratique simple اللي كيريزومي كلشي لا مان كورونت. يعني بنادم غير يركز في ليكزيرسيس براتيك وغادي تشوفوا انه راه سي سامبل ديتابليغ لا نوت دو كليون. يعني ملي كتكون عندي لا مان كورونت ديتايي وكتكون كل بريستاسيون كتفاكتورا في نفس الوقت في نفس كتبان ليا في لا مان كورونت. دونك لو كليون يجي à chaque moment بغا ولا n'importe quel moment يجي لا ريسبسيون كيتبريزونطا كيدوموندي لا نوت كنطلع عليه. كوم انا جو سوي كيسي في لا ريسبسيون كتفاسيليتي عندي انني شحال خدا وفين خدا. دونك ان كليون كي دار ريكلاماسيون على شي فاكتور يقول لك انا ما خديتش هذا لو مونطون في هذا البوان دو فونت، كنقدر ندخل ونشوف اش من البوان دو فونت شنو هي لور شنو هي كلشي. لو سيستيم انفورماتيك هو ليسونسيال عندنا حنايا. on va passer directement à un exemple pratique. المهم لا مان كورونت كتكون من 3 زون. لا بروميير زون اللي هي زون دانديكاسيون، هذه بارتي جيستيون كوميرسيال. لا زون دانديكاسيون كنسميوها اللي فيها لي زانفورماسيون كونسيرنون لي كليون، بحال نيميرو دو شامبر،
leur numéro de chambre occupée, l'identité du client, nom, société, des informations personnelles ديالو, nombre de personnes, شحال من واحد, adulte, شحال من enfant, واش معاه parfois كتلقاو ديما باع كورونت يكون فيها حتى مع اذا مع شي animal. L'arrangement ديالو اللي هي les différents types, on a vu déjà في technique de réception, شنو les différents types d'arrangement qu'un client peut avoir dans un hôtel. كاين en bio اللي presque rare فاش كنلقاوها اللي هي bed only, كيكون عنده غير ليبرجمون كينعس. هذا بور الناس اللي كيكونوا في دي زوتيل اللي صغار, دي بونسيوني وما صغار ما كيكونش فيهم الفطور البتيداج. كاين بيبي بيد اند بريكفاست اللي فيه البتيداج, فيه ليبرجمون بلوس البتيداج, كي في لا شامبر بلوس البتيداج. كاين دومي بونسيون ولا الهاف بورد اش بي اللي هي كتكون دومي بونسيون اللي فيها الفطور وغدا او لا عشاء, بتيداج بلوس ديجوني ولا بتيداج بلوس ديني بلوس بطبيعة الحال لا شامبر. وكاين بونسيون كومبليت اللي هو لي 3 repas essentiels اللي كتكون في لا جورني, البتيداج ديجوني والديني كيكونوا inclus dans la chambre, في لا شامبر بلوس ليبرجمون. لا كاتيجوري دي كليون كتكون فيها حتى لا كاتيجوري دي كليون في هاد لا زون دانديكاسيون. المهم دوزيام زون اللي كتكون فونتيلاسيون. هاد لا زون دو فونتيلاسيون كما كتشوفوا معايا فيها لي ديفيرونت بريستاسيون اللي كيكونوا في لوطيل. اول وحده اللي علاش كيجي لو كليون كيدوز ان سيجور, دونك ليبرجمون اللي كتكون هنايا لوجمون. لوجمون ça veut dire la chambre. اش من تيب دو شامبر التي سمحوا لي قلنا كاينه ليبرجمون. هاد لا زون دو فونتيلاسيون لا البارتي جيستيون دي فونت, تو سكي فونت كتكون في هاد لا زون. عندنا ليبرجمون اللي هي لوجمون ولا لا شامبر, تي اس و تي بي تي. تي اس taxe de séjour, TPT taxe de promotion touristique. On a la cuisine. La cuisine, ça veut dire la nourriture. Fin, شنو هذه كتخص l'arrangement. كيكون le petit déj, le déjeuner, le dîner à la carte. فيها l'arrangement plus la carte. Cuisine, tout ce qui est cuisine. Qui les boissons, cave du jour, هذا كاف ديجوني, هذا كاف ديني, روم سيرفيس, بار, نايت كلوب, الفيتنس. حنا كل اوتيل كيفاش كيدير هذا زون دو فونت ولا جيستيون دي فونت, زون دو فونتيلاسيون. كل واحد سا ديبون على لي بوين دو فونت اللي عنده, سا ديبون على لي لوفيرتور ديال هاد لي بوين دو فونت. كاين واحد عنده السبا, كاين واحد ما عندوش السبا, كاين واحد عنده النايت كلوب, كاين واحد ما عندوش النايت كلوب. المهم حنا على حساب داكشي اللي كيعطونا في ليكزيرسيس غادي نقادو لا زون دو فونتيلاسيون. لي تاكس دو تي بي تي تي اس كيكونوا بار بيرسون بار نوي. هادو ne font pas partie de chiffre d'affaires. Pour cela, il vaut mieux les mettre après le total du jour. هادي c'est une méthode pour mettre هادوك les TS TPT après le total du jour. Mais اللي كيكون لي مان كورونت اللي هما شائعين هو انه كيكون ابري لو لوجمون, ابري لا شامبر. من بعد ما كنديرو شامبر هنا هذا لو كور. هذه لا زون تروازيام زون هي زون دونكيسمون. لا زون دونكيسمون كيكون فيها لو توتال دو جور, report de la veille. توتال دو جور يعني شحال on a réalisé par هاد لا شامبر aujourd'hui. هادو لي 3 زون هادو راه وحده كتكون مزاديه مع وحده. كيكون هذا سو فورم دان غران طابلو اللي كيكون كيعطيكم ديجا ان انكس في لانكس ا رومبلير. توتال زون دو دونكيسمون كيكون توتال دو جور, توتال لا روبور دو لا في, داكشي اللي كنت سالو لا شامبر البارح, لو كليون اللي كاين في هاد لا شامبر البارح, توتال جينيرال. Les réductions et les déductions, les corrections, les déductions, les réductions
هادو الا كان شي ديسكاونت بالنسبه لهاد لو كليون، الا كانت شي ايغور وقعت ولي زيغور شفناهم اشنو يقدر يوقع. يعني عوض انك دوز على اون شامبر بوستي ليها واحد البريستاسيون، دوزتي على لا شامبر الاخرى، لو كيسي اللي كاين في بوان دو فونت ما داش لو نيميرو دو شامبر اكزاكت، وكدوز على هاد لا شامبر. من بعد كيجي لو كليون في البايمون ولا شي مني كيجي في لا جورني يبغي يكونسولتي شحال واصل، كيلقى انه عنده شي بريستاسيون ماشي ديالو. من بعد ديك الساعه كنديرو لا كوريكسيون، كنحيدو عليه بالموا لو بايمون كيكون ليسبيس، لو شيك، لو كارت كريدي. هادو هما لي زونكيسمون اللي هما شائعين كاينين ا روبورتي بالنسبه للكليون اجونس و لي كليون انديفيدويل ديبيتور. هنا الا كانت شي اوبسيرفاسيون دابا باش ما نطولش عليكم، ندوزو لواحد ليكزامبل براتيك ديريكتومون بور نشوفو حنايا لا كومبريهنسيون دي ستاجير. عندنا ان اكزامبل براتيك، لا مان كورونت ديال ان اوتيل. نهار هاد لوتيل نهار لو 7 بغينا نديرو لا مان كورونت ديال لو 7. عندنا ان اكستري دو لا مان كورونت ديال لو 6 نهار لو 6 لا في، يعني البارح. لي شومبر اللي كاينين عندنا 260 فيها الباكس، يعني كومبيان دو بيرسون في هاد لا شومبر، دو بيرسون، nationalité française, le nom de Francis, date d'arrivée le 5-4, l'arrangement pension complète اللي عنده هو الفطور والغدا والعشاء. نسيت ما قلت لكم ان كاينين دي زارونجمون بحال اول انكلوزيف. هذا واحد الكونسيبت اللي جديد ظهر دابا مؤخرا تقريبا شي 10 ans هكاك، باش باين اللي ولا شائع لي زوتيل كيخدموا به. تا هو اللي كيكون اول انكلوزيف، كيكون فيه كاع لي بريستاسيون داخلين ديال لا ريستوراسيون، ليبرجمون، يعني ليبرجمون ديال لا شامبر و لا ريستوراسيون بكل انواعها. يعني لو كليون il a le droit de manger et boire dans tout l'hôtel، كاع لي بوين دو فونت. هاد السيد اللي هو فرانسيس، لي دوز ادولت كنتسالوهم، هما جاو لو 5، حنا اوني لو 6. البارح كنا كنتسالوهم 2900 درهم. هذا ليكستري ديال البارح واصلين اننا كنتسالوهم 2900 درهم. هذا ستان كليون سيلف ماشي اجونس. الوغ نفس الشيء لا شامبر 265 265 2 adultes، nationalité française، Antoine، جا نهار لو 4 en demi pension. عنده الفطور، قلنا demi pension هي لا شامبر، الفطور، الغدا ولا العشاء. مي هنا الا رديتو البال دايرين لنا لانش اللي هو الغدا. هنا لوبسيرفاسيون كيحددوا لك شنو عنده في لا بونسيون ديالو. دونك هاد السيد عنده الغدا واصلين ان كنتسالوه البارح 3700 درهم. سي كليون سيلف. هادو لي زاجونس سي ميو اننا نسيباريو لي دو كونت ديال لارونجمون. علاش؟ لان ان كليون اجونس كيكون جاي مع ان فوتشر. هذاك الفوتشر كياخد en charge l'arrangement ديالو. جاي بحال دابا هاد السيد en demi-pension، يعني tout ce qui est demi-pension est payé par le voucher. ولكن إلا خدا شي اكسترا، خدا في شي بار ولا في لو مومون ديال العشاء في لاكاف ولا شي حاجه ما داخلاش عنده في لارونجمون، غادي نمونسيونيوها في لو كونت اكسترا، لان هذا غيخلصو ديريكتومون بار كارت كريدي ولا شيك ولا اسبيس. ها هو سي ان كليون اجونس نفس الشكل. 320 لا شامبر 320 لا شامبر 325 كليون اجونس، هما دو كونت ارونجمون اكسترا، ولا شامبر 390. قال لك هنايا هادي نوت اللي هي تري امبورطونط. il faut créer ولا اننا نديرو دو كونت بور لي كليون اجونس، واحد بور ارونجمون اللي كنديرو فيه ا دو زير، والثاني نديروه ليكسترا اكس، كدير غا او دو او اكس صافي. سا سوفي دو كونت، واحد فوق واحد ارونجمون واحد اكسترا. لي اكسترا تبوستيوهم على الكونت ديال الاكسترا، و لارونجمون بوستي عليهم كو لارونجمون داكشي اللي عنده داخل عنده اللي كنعرفها من الفوتشر.
ملي كنكونو حنا في لا ريسبسيون كيبان لينا من الفوتشر اش من ارونجمون كاين، مي هنايا كيبان لينا من ليكستري، من هاد ليكستري. مان كورونت كافيتيريا، هادي ديال البتي ديج. الناس اللي خداو البتي ديج عندنا نهار لو سات، لان حنا بغينا نديرو لا مان كورونت ديال لو سات. كان 260 كنخدا دو بتي ديج باسكو هما دو بيرسون، ها هما حنايا دو، هنا دو، غتلقى دو بتي ديج هنايا واحد القضيه ردوا ليها البال، كتلقى 260 هنايا شحال من باكس، دو باكس. نورمالمون هنا جاو داروا لينا بتي ديج واحد، مي الا جينا نشوفوا هاد السيد هذا لارونجمون ديالو دومي بونسيون، دونك الفطور داخل بحال راه ديجا بايي. انا ملي كنلقى هنا واحد البتي ديج نورمالمون الطبيعه اللي خصك دير انك خصك تبوستي دو بتي ديج، واخا هو داير لينا واحد اللي خدا البتي ديج انا ما يهمنيش، لان لو توتال ديال الناس ديال لارونجمون كمثال اللي جينا نشوف شحال من واحد عنده لو بتي ديج هنا، كلشي عنده البتي ديج. دونك لا كويزين راه ils ont déjà préparé le petit déj ديال لو نومبر توتال ديال هاد الناس كامل، ماشي انا هاد السيد غيجيب بوحدو وغادي نضيع انا في الفطور ديالو غيتلاح البوبيل، لا. دونك حتى هو خصني نبوستي عليه دو بتي ديج، وخدا 40 درهم اكسترا. نفس القضيه بالنسبه لي شومبر كاملين. هنايا لو ريغلومون ترانسفير شومبر، هاد ترانسفير كريدي اللي يعني ان لو كليون راه ما خلصنيش في هاد لو مونطون، هاد لي مونطون كاملين ديال بحال هادي دو بتي ديج غنشوفهم من بعد لي تاريف ديال هاد لو كليون، كل واحد شحال كي يخلص البتي ديج، سا ديبون. كاين كليون اجونس و كليون انديفيديال، كنلقى ان كلهم ترانسفير شامبر. شنو لو ترانسفير شامبر؟ سا فو ترانسفير كريدي، يعني بقينا كنتسالوهم، دوزنا هاد لو مونطون توتال ديال الفطور دوزناه على لا شامبر، يعني غيتزاد لينا في هاد مع هاد لي طوطو اللي كاينين هنايا شحال كنتسالو في التوتال دي جور. لي طاريف، نشوفوا لي طاريف عندنا لي بريستاسيون اللي يقدر ياخد هاد اي كليون في لوطيل. خدا هنا لا شامبر وهنا لي غوبا بتي ديج مع الغوبا، وهنا لي تي بي تي تي اس بلوس اللي غنشوفو من بعد البار ولا الكاف ولا كارت. بريستاسيون عندنا شامبر سينجل و شامبر دوبل، دو تيب دو شامبر. بالنسبه الى كان عندنا ان كليون اجونس 370، وبالنسبه للدوبل 550. وبالنسبه للكليون سيلف اجونس يعني جاي باغ اجونس، جاي باغ فوتشر، والسيلف جاي بوحدو، دار ريزيرفاسيون بوحدو، ولا جاي دايزو وقال لك بغيت شامبر. المهم هذا السيلف جاي بوحدو، ما جايش باغ انترميديير اللي عطيه فوتشر، ما جايش باغ اجونس. 470 درهم بالنسبه للسينجل كنحسبوا ليهم، الدوبل لا شامبر دوبل 670. هنا كاين لو سوبليمون تخوازيام بيرسون، يعني السوبليمون اللي كنزيدو 150 درهم بالنسبه لان كليون اللي جاي اجونس. باغ اكزومبل شامبر اللي فيها 3 بيرسون غادي يخلصنا شامبر دوبل بلس ان تخوازيام بيرسون. هنا وكذلك سيلف خلصنا الشامبر دوبل بلس لو تخوازيام بيرسون. لو بتي ديج بالنسبه للكليون اجونس 45 درهم، بالنسبه للسيلف 55 درهم. بالنسبه للغوبا منيو اللي يكون ديجوني ولا ديني اللي كيكون داخل في لارونجمون 110 درهم بالنسبه للكليون اجونس، 125 درهم بالنسبه للكليون سيلف. بالنسبه للتي بي تي تي اس تاكس دو بروموسيون توريستيك 5 دراهم، تاكس دو سيجور 7 دراهم بالنسبه للاجونس وبالنسبه للسيلف. هادي باغ بيرسون باغ نوي. لي ديبار اللي كانوا عندنا اليوم كان عندنا دو ديبار 390 و 325، كل واحد معاش مشى وكل واحد باش خلص. بالنسبه لهادو راه كيعطوك لي زانفورماسيون، ردوا لهم البال مزيان. اللي كيكون لي زانفورماسيون اكيتي 11 يعني شنو كيتا 11 يعني راه الا كاع عنده الديجوني ولا الديني راه ما خداش، ما تحسبوش ليه اليوم، دونك راه خرج لك من لوطيل. بالنسبه هذا ستان كليون سيلف باينه غير من سول لا توتاليتي دو سا فاكتور، هاد لا فاكتور اون اسبيس، دونك هذا باين انه ان كليون سيلف. وهذا سول لارونجمون مني ذكر لينا لارونجمون ستان كليون
agence par voucher. Donc le total général qui غيكون عنده في ligne ديال arrangement غادي يتخلص par voucher ou l'extra le compte extra par carte crédit. Donc là c'est simple. L'arrivée du jour ثلاثه ديال لي زاريفي اللي كانوا عندنا باينه كل واحد مع الجا. هاد التوقيت ردتو ليه البال مزيان لوغ باسكو من هادي كتبين لك انه راه بحال دابا هذا اون بيبي راه داخل عنده الفطور مي راه ما تحسبش ليه الفطور ديال اليوم لو سات ما جاني حتى لوحده نحسب ليه انه فطر ما يمكنش لا. دونك هادو دو بيرسون ولا هذا تا هو الفطور ما كاينش. هذا دومي بونسيون اللي عنده لوبسيرفاسيون عنده الديني هذا غيتعشى هنا في هاد لا جورني ديال لو سات هذا غادي يبان عنده لو ديني. الى ردينا البال انه ها هو غادي يبان لو ديني 303 اريفي جا مع الربعه دومي بونسيون 5 كليون اجونس ديني. غادي نجيو لا مان كورونت ريستورون ارونجمون غادي نلقاو ها 303 هما خداو دو ديني هنايا دو ديني كلشي داز على كريدي. هادي لا مان كورونت ديال ريستورون كتبين لك كل شامبر شحال خداو من غوبا اليوم اللي هي لو سات. كاين اللي خدا لانش دينار على حساب هاد 260 الى رجعنا غادي نلقاوها انها بونسيون كومبليت. ها هي فين مشيت بونسيون كومبليت ها 260 بي سي ارانجمون بونسيون كومبليت. دو لو سونتويل هنا فين غادي نعمرو. مازال غادي نزيدكم واحد زانفورماسيون كونسيرنون انت السوليسيون ديجا قديتو ليكم. هذا بوستمون دي فونت بالنسبه لا مان كورونت ديال لا كاف عندنا لي شامبر كل شامبر شحال خدات. كاين 260 ما خداو في لاكارت والو لانهم ديجا هادو ما غاديش ياكلوا على لاكارت لانه كلاو في البيفي خداو لو ديجوني لانه داخل هادو اون بونسيون كومبليت عند الديجوني داخل والديني داخل. دونك لاكارت ما غنلقاوها غنلقاو لاكاف بوتيت خداو شي ان فيغ دو فان ولا شي بواسون بعدا اللي تخادت من لاكارت بوستمون ولا الريغلومون ا كريدي كلشي تبوستا على لا شامبر. 265 خداو 210 à la carte le restaurant à la carte بالنسبه لا كارت 270 311 خداو 95 وخداو 120 في لاكاف. كاع لي شامبر كلشي دوز على لا شامبر كلشي بوستا على لا شامبر ديالهم ما خلصش ديريكتومون. دونك كتبقى اكريدي. الفونت كما كتعرفوا ان لي ريستورون ما كيستقبلوش سولمون لي كليون دو لوتيل. كاينين دي كليون كي فيان دو ليكستيريور وكياخدو الديجوني ولا الديني ديالهم ولا دونك كيخلصونا اون اسبيس كيخلصونا اون شيك اون كارت كريدي كيجيو كياخدو ان غوبا دي بواسون. المهم اللي خداو لي بريستاسيون كياخدو في لوتيل كيخلصو ديريكتومون. علاش؟ لان ما يمكنش يحط على لا شامبر بيسكو ما عندوش شامبر. دونك اون رياليزي في لا كارت 5900 درهم اللي كانت سو فورم 4800 اون اسبيس و 1100 شيك. في لاكاف رياليزينا 2500 درهم اللي كانت 2000 درهم اسبيس 5000 درهم كارت كريدي. هاد 5000 درهم كارت كريدي. لا مان كورونت بار هما لي شامبر اللي خداو في البار دي بريستاسيون خداو 190 درهم بالنسبه ل 265. كلشي دوز على لا شامبر كل شامبر شحال خدات لو مونطون ديال لي بواسون اللي تخادو في البار. بالنسبه للشيفر دافير كاش اللي دار ليسبيس اللي كان دار في البار اللي هو 3600 درهم 3000 درهم اون اسبيس و 600 درهم كارت كريدي كارت افيك اس. دابا غادي ندوزو قالك بوستي لي فون دي جور غادي نقادو لا مان كورونت غادي نخدموها كامل.
المهم solution ها هو فين قديتو كامل. on va voir chambre par chambre. نشوفو chambre par chambre. دابا عندنا chambre 260 كنا قلنا فيها لو نو مسيو فرانسيس. هذا راه لانيكس هو اللي غادي تلقاو في الرابط. خدموا عليه افون دو فوار هاد ليكزامبل اللي هو سوليسيون ديال اللي حطيت لكم انايا. حاولوا تخدموا عليه و اسيو باش تقدوه من بعد. فيريفيو افيك هاد سوليسيون اللي حط لكم انا دابا فين كاينين لي زيرور اللي دايرين. المهم on va commencer par la chambre 260. قلنا انهم 12 adultes اللي هي فرنساوي ناسيوناليتي فرانسيز مسيو فرانسيس. كان جا لو 5 4 لارونجمون ديالو بونسيون كومبليت. حنايا يعني اليوم لو 7 ديجا بيت عندنا عنده لو رابور دو لا في 2900. دونك حنا جينا حطينا دو نيميرو دو شامبر 260 لو نون مسيو فرانسيس تيب دو شامبر. هذا لو تيب دو شامبر اللي كنشوفو واش لو كليون اجونس ولا سيلف. لا دي سيلف ولا اجونس. سيلف ولا اجونس. تيب دو شامبر ولا تيب d'arrangement. arrangement لا تيب دو شامبر حسن. ولا كليون تيب دو كليون. تيب دو كليون بليتو سمحوا لي. تيب دو كليون خصني نزيدها لكم هنايا. تيب دو كليون سيلف. numéro nombre de pax 2 personnes arrangement pension complète. عاد كنجيو هنايا تيب دو شامبر واش سينجل واش دوبل. دونك كندير انايا واحد الكخوا هنايا ولا واحد لو نومبر ديال لي شامبر اللي خداو لو بري دو لوجمون بيسك هذا سيلف. يعني غادي نمشيو لو طابلو ديال لي طاريف ونشوفو شامبر دوبل لان هما 2 بيرسون. شحال دايره لا شامبر دوبل. on va voir que هذيك لا شامبر دايره 670. لي تي بي تي و تي اس كي قلنا par nuitée par personne par nuit. دونك هما 2 بيرسون. تي بي تي دايره 5 درهم دونك 2 بيرسون 10 درهم. تي اس دايره 7 درهم دونك 2 بيرسون 14 درهم. لو بتي ديج كنمشيو لو طابلو ديال لي طاريف كنلقاو 2 بتي ديج. لو ان بتي ديج اللي داير 55 درهم 2 fois 2 هي 110 درهم. هو اون بونسيون كومبليت يعني عنده المنيو لانش المنيو دينار. بالنسبه الى مشينا للطابلو ديال لي طاريف شحال دايره الغوبا. غوبا ولا المنيو داير 125 fois 2 250. 125 fois 2 بالنسبه للدينار لو ديني اللي هو 125 fois 2 هي 250. لا كارت في هذاك الطابلو لا مان كورونت ديال على كارت ما لقينا والو ما خدا والو. بلوتو خدا في لاكاف 75 درهم. البار ما خدا والو. دونك توتال دو جور 1379. ديجا في ليكستري ديال لا مان كورونت ديال لو 6 لقينا ان الرابور دو لافي هو 2900. الوغ لو رابور دو لافي وعندنا توتال دو جور 1379 1379 و 2900. توتال جينيرال ما هو الا لو توتال دو جور زائد داكشي اللي كنساويه اللي هو الرابور دو لافي. عطاتني 4279 4279. كنشوفو في لي ريديكسيون ما كاين والو. لي زونكيسمون في لا زون دونكيسمون ما عطانا ما خلصنا ما دفع والو اليوم. دونك اغوبورتي هادشي كاع غنبقاو نتسالو عليه. ندوزو للدوزيام شامبر اللي هي 265. 265 تا هو ستان كليون سيلف كلود مسيو كلود. كلود انطوان. كلود انطوان كان سيلف. type de client self. شحال من واحد هما combien de personnes. pax de pax. l'arrangement ديالو c'est un client en demi pension. هاو demi pension. اش من شومبر عنده مني هما جوج دونك دوبل. بالنسبه للتعريف كنمشيو للطابلو التعريف 670 بحالو بحال فرانسيس لو كليون ديال 260 لا شومبر 260.
2 TPT, 2 TS, le PTDG. Le PTDG il مشينا لو طابلو ديال الكافيتيريا لا مان كورون ديال الكافيتيريا غنلقاو كي قلت لكم هما دو بيرسون وعندهم الفطور داخل. اذا كان بوستي دو بيرسون ديال البتيديج اللي غادي تعطينا السلف 55 درهم. دونك جوج 55 درهم هي 110. منين جاتنا 150 غادي نلقاو ان اكسترا عنده 40 درهم. الا رديتو البال كاين في لا مان كورونت كافيتيريا غتلقاو واحد البتيديج اللي واخد، ولكن قلنا حنايا مني هو اون دومي بونسيون يعني البتيديج داخل. دونك خصني نبوستي ليه لي بتيديج كاملين. علاش؟ لان لوطيل ديجا بريباراو لي بتيديج ديال كاع الناس اللي عندهم لو بتيديج داخل. ماشي غادي يجي حتى لذاك النهار يقول حنا قادينه ليه ما جاش، دونك يطلع البوبيله على من غيتحسب الفطور. هو ديجا بحال خلصنا لانه جايب لارونجمون ان البتيديج خصونا حنا نوجدوه ليه. دونك غادي نبوستي ليه دو بتيديج بلس الاكسترا اللي عنده 40 درهم 110 زائد 40 درهم هي 150. بالنسبه للانش هذا اون دومي بونسيون اللي قلنا عنده ديجوني، عنده الغدا. كليون سيلف دو بيرسون خداو الغدا الواحد داير 125 درهم الا مشينا للطابلو ديال لي طاريف لي كليون سيلف. دونك جوج 250 درهم في لاكارت خدا 210 في لا مان كورون ديال لاكارت غادي تمشيو تلقاو 210 دراهم. خدا في لاكارت 270 خدا في البار 190. توتال دي جور كانت 1764. دونك وكنت سالوه من البارح لهاد لو مونطون كيف كما نذكر به ديما ان كنجيبوه من ليكستري ديال لا مان كورون ديال لو 6 كنت سالوه 3700 درهم توتال جينيرال. يعني حتى اليوم كنتسالوه 5464. كنجيو لا زون ديال ريدكسيون ديديكسيون ما كاين والو. البايمون زون دو بايمون دونكيسمون ريدكسيون ما كاين والو. لي زونكيسمون ما خلص والو ما دفع والو ما كاين حتى بايمون. اذا شحال باقي كتسالو لو توتال اللي هو 5464. هاد ردوا بالكم هاد اغوبورتي هنا الغد ليه غادي تبان لينا غوبور د لا في في لا مان كورونت ديال الغدا غيبان لينا هاد لو مونطون في غوبور د لا في. كامل لي مونطون اللي كاينين هنا غنلقاوهم في غوبور د لا في. في ليكستري ديال لا مان كورونت غنلقاوه في غوبور د لا في. ردوا بالكم الله يجازيكم بخير. بالنسبه لا شامبر 311 الا كنتو رديتو البال واحد لافورماسيون اللي هي تري امبورطونط اللي هي اننا il faut créer deux comptes pour le client ولا لي كليون اجونس. واحد الكونت ديال لارونجمون واحد الكونت ديال ليكسترا. هيا ار اكس اكسترا يعني ار ارونجمون اكسترا. هذا لو كليون سميتو هو اسباني الجنسيه سبانيش تيب دو شامبر اجونس تابع c'est un client agence اللي هما 3 personnes 3 pax en demi pension. donc كيفاش كياخدوا لا شامبر بويسك ما عندناش لا شامبر تريبل في لو طابلو ديال لي طاريف مي عندنا الدوبل وعندنا لو سوبليمون لي. دونك غادي نحسبوا ليه الدوبل بلس سوبليمون لي. دونك كنكوشي على دوبل ها هي واحد. لو بري دو لوجمون بالنسبه لو كليون اجونس الا رديتو البال في الطابلو دي طاريف كاين لو دوبل. ديك لا شامبر دوبل دايره 550 درهم. كيفاش ولات 700 درهم زدناها 150 درهم ديال سوبليمون تروازيام بيرسون في نفس الطابلو كاينه في ديال لي طاريف. تي بي تي 3 د الناس في 5 درهم 15. تي اس 3 د الناس في 7 درهم. لو بتي ديج لو بتي ديج خداو 3 بتي ديج اللي في الطريف ديال 45 درهم باغ بيرسون وخداو في ليكسترا 25 درهم. اذا 45 درهم جايبه 135. ها هي في ليكسترا غادي تشوفوا ان البتيديج ها هي فين حطينا 25 درهم. جينا ما جمعناهاش مع هادي بحال هادي دابا هاد لا شامبر ديال 265 جمعنا منها 40 درهم جمعنا معها 40 درهم اكسترا. مي هادي فرقنا. علاش؟ لانه نورمالمون هاد لو كونت ارونجمون كامل هذا كيتخلص باغ فوتشر. غنشوفوا ان في البايمون هادشي كامل اللي غادي نلقاو هنا غا لو فوتشر سا سو في بور لو بايمون ديال هذاك لو مونطون. مي هادشي ديال ليكسترا خصو يخلص لينا السيد ديريكتومون اون اسبيس ولا كارت كريدي ولا شيك. دونك
3 dîners, le repas d'Eram, 110 dirhams, 3 fois 110 dirhams, 330, le total 1201. Le report de la veille, كان هو 2243. هنايا total du jour 1101. report de la veille 2243. total général 2444. دونك ما خلص ما دفع والو. دونك غادي نديرو اغبورتي. نجو ليكسترا. كنخدا في ليكسترا كنخدا 25 درهم في بتي ديج، كنخدا في لاكارت 95 درهم، كنخدا في لاكارت 120 درهم، وفي البار 320. لو توتال 560. ديجا كنتسالو حنا 3000 درهم، اذا واصلين عليه دابا 3560 درهم. ما لو بايمون ما كانش. دونك لو توتال ديال ليكسترا هي 5000، غتبقى 3560 درهم. نفس الشيء بالنسبه لو كليون 320. لا شامبر 320. لا شامبر 320 لي le client français, Monsieur Blaise, donc on va dire erreur, on dirait Blaise. نحيد هذه بليز. حيد مسيو بليز. هادو كلهم ماجيسكول. بليز. C'est un client self, 2 personnes en pension complète. D'un type de chambre, donc 2 personnes doubles, 670 les 2 chambres l'oulin. Type TTS 2 petits déj. Donc خدا 250 درهم ليا 125 fois juge fois 2 اللي كانت لأنه en demi pension en pension complète. En pension complète PC chambre pension complète Dena. Donc le petit déj. Donc le petit déj. اسمحوا لي هذا en demi pension. En demi pension. قلنا 2 personnes عند ديني. إلا رديتو البال أن في ليكستخي ديال لا مان كورونت كنا دايرين بونسيون كومبليت، مي نقدرو نخدمو اون بونسيون كومبليت، مي خصنا نبوستيو حتى اللانش هنايا 250. مي انايا بويسكو جي ديجا في لا سوليسيون ديال هاد ليكزيرسيس مبغيتش، لأن غادي خصني عاوتاني ندير 250 هنا. غادي في لو توتال ديال منو لانش غادي نبدلو. دونك غادي يتبدل ليا توتال دو جور، يتبدل ليا توتال جينيرال. سي ميو نبدل غير لارونجمون دومي بونسيون. دونك عندو لو ديني 2 بيرسون. خدا في البار في ليكسترا كانت في البار 265 درهم. لو توتال هي 1119 درهم. رابور د لا في داكشي اللي كنتسالو من البارح 7550 درهم. لو توتال جينيرال كانت هي 8669. لو بايمون ما كان والو بايمون. دونك اغوبورتي غنبقى نتسالو 8669. بالنسبه لي 2 شامبر كي قلنا حنايا هاد لي 2 شامبر الا رديتو في المعلومات ديال لي ديبار 3 بوين. لي ديبار كانوا 2 شامبر كانت 390 كانت 325. قلنا في لي زانفورماسيون كنغايو كنضربوا على هذوك لي زانفورماسيون كونسيرن غير في هاد لا زون دانديكاسيون. هنايا كنضربوا على حتى لهنايا هاد لا زون، ما نضربوش على لي شيفر. دونك حتى لهاد لا زون دانديكاسيون كاع لي زانفورماسيون كنغيوهم كنكوشيو عليهم بستيلو بهاد لا ميثود اللي كتشوفوا دابا داير انا ليكم في الطابلو. كناخذوا بحال دابا لا شامبر 325 لارونجمون. مسيو سميت ديبار
agence, 2 personnes en bébé, chambre double. هنا علاش ما بوستينا لا شامبر لانه بويسكو غادي يمشي في لي زانفورماسيون كاين مشى مع 11 دونك كيخوي لا شامبر افون ميدي دونك خوا لا شامبر افون ميدي ما عندوش دونك ما زادش هاد لانويتي هاد الليله ما غاديش يزيد هاد النوي دونك غيمشي مشى لا شامبر غتبريبارا وتكراو واحد اخر اذا ما غاديش نبوستيو لهاد السيد لو بري دو لوجمون ولا مني ما كيكونش البري دو لوجمون دونك ما اوتوماتيكمون ما كيكونش تي بي تو تي اس لانه هما ديما ديجا متعلقين باللوجمون دونك بالسيجور هاد السيد خدا البتي ديج لانه 2 بيرسون وهو كليون اجونس داير 45 درهم للبتي ديج دونك 90 درهم لو توتال دي جور كان 90 درهم توتال جينيرال غوبور دو لافي 1902 درهم 1902 درهم لو توتال جينيرال كان 1992 إلا رديتو البال هو دو كونت هاهو لي زيكسترا ما يمكنلكش دير لي زانفورماسيون ما كنديروهمش لتحت في ليكسترا كنديروها لو نو بوي بلوس نيميرو دو شامبر بالنسبه للبتي ديج ديجا درناه في الكوتي ديال لارونجمون هنا كنبوستيو غير ليكسترا كنمشيو لهاديك في لا مان كورونت ديال الكافيتيريا غنلقاو في ليكسترا 30 درهم عنده حطيناها ليه في ليكسترا لو توتال ديال لي زيكسترا كاين دو جور كانت هي 30 درهم ديجا كنتسالوه 6000 درهم في ليكسترا دونك التوتال جينيرال ديال لي زيكسترا 6030 درهم الا رديتو البال في لي زانفورماسيون ديال البايمون ديال هاد السيد كان السولد لارونجمون باغ فوتشر دونك هاد لارونجمون اللي هو 1992 غير خلصنا باغ فوتشر اللي هي كنحطوها في الديبيتور يعني لاجونس ديبيتور و ليكسترا باغ كارت كريدي كنجيو الكارت كريدي وكنحطو لو مونطون توتال ديال ها هو لو مونطون توتال جينيرال ديال لي زيكسترا اللي كانت 6030 درهم هي شحال باقي كنتسالوه 00 هاي دونك بقى لينا لو كليون 390 مسيو اسماعيل اللي عنده الديبار تاوا مع 11 النهار الكليون سيلف جاي بوحدو اون دومي بونسيون شامبر سينجل دونك كي قلت لكم مني عنده الديبار ما غاديش نبوستيو ليه لوجمون ولا تي بي تو تي اس خدا البتي ديج خداه شحال خدا في البتي ديج خدا واحد البتي ديج هو سيلف اللي داير 55 درهم بلوس كانت عنده واحد ليكسترا ديال 40 درهم اللي في التوتال 95 درهم اذا التوتال دي جور كانت 95 درهم هاد السيد كنت سالوه من البارح 4370 دونك توتال جينيرال كان 4465 الا مشينا في لانفورماسيون تروازيام انفورماسيون اللي عندنا ديبار دو 7 غتلقى الشامبر 390 كيت لا شامبر 11 سولد لا توتاليتي دو لا فاكتور اون اسبيس يعني 4465 كنجيو الاسبيس هنا وكنبوستيو ها هي شحال باقي كنتسالو هاد السيد زيرو زيرو بالنسبه لي زاريفي دو جور كاينين عندنا 3 اريفي دو جور دابا كنمشيو للكاتريام انفورماسيون عندنا لا شامبر 217 كليون سيلف لو نون دو كليون بن علال كنحطو ليه النو هنايا ما درتش ليه النو ديزولي كنت نسيت لي نو هنايا ديال لي كليون اللي كانوا اريفي عندنا لو 260 هذيك لا شامبر 260 مسيو بن علال كليون سيلف 2 بيرسون الى عطيتو البال في ليكستري هذيك لاريفي دو جور 2 بيرسون c'est un marocain l'arrangement ديالو اون بيبي خدا شامبر دوبل puisque هو سيلف دونك كنمشيو للطريف 670 درهم 2 بيرسون 2 فوا 5 10 درهم 2 فوا 7 لي تي بي تي و تي اس 2 فوا 7 14 درهم ما خدا حتى puisque هو جا مع الوحدة النهار ميمكنش نحسبو ليه الفطور واخا يكون داخل عنده دونك هو ديجا فطر في دارو ولا فين فطر في الطريق عاد جا عندنا حنايا مع الوحدة النهار دونك عنده شي غدا عنده شي بونسيون غادي نحسبوه ليه ديجوني ولا الديني الا جا في لو مومون ديالهم ما جاش دونك هذا اون بيبي ما غاديش نحسبو ليه والو كان خدا في البار الا مشينا للبار
l'extrait ديال la main courante ديال البار غتلقى 80 درهم اللي واخد توتال جينيرال 774 درهم توتال دي جور. رابور د لافي بيسكو يلاه جا ما كنتسالوه من البارح والو يعني لانه يلاه وصل. دونك توتال جينيرال 774 ما دار لا بايمون ما خلصناش، دونك غادي نبقاو كنتسالها ليه في توتال اغوبورتيها هي. نفس الشكل شامبر 230 هو سالف واحد نومو دو باكس واحد اون بي بي شامبر سينجل في لي تعريف 470 درهم 5 درهم تي بي تي تي اس 7 درهم. خدا في لاكارت 250 خدا في لاكاف انغيسترا 225 في البار 100 درهم لو توتال 1057. بيسكو كي قلنا هو يلاه جا ما عندوش رابور د لا في والو. التوتال جينيرال 1057 1057. لو بايمون ما كانش، دونك توتال ارابورتي اللي هو ارابورتي هو لو مونطون توتال اللي هي 1057. بالنسبه لو كليون مانولو سي ان كليون اجونس، دونك كنفرقوا ليه لي دو كونت، كونت ارانجمون و كونت اكسترا. لارانجمون كنديرو فيه لارانجمون. هاد لو كليون مانولو جا مع 4 د العشيه، هو اون دومي بونسيون عنده العشاء، دونك العشاء غيتبوسطا، اللوجمون غيتبوسطا، دونك هما دو بيرسون. لوجمون شامبر دوبل اجونس دايره 550 تي بي تي تي اس. كنجيو للديجوني لو ديني بلوتو. لو ديني عندهم هما جوج دو بيرسون داير 110 درهم بار بيرسون هي 220. ليكسترا كان خدا في لاكاف 65 درهم كنديروها في لو كونت اكسترا، ما كنجمعوهاش مع لو كونت ارانجمون. دونك هنا فين بوستينيها لتحت. دونك توتال دي جور في لارانجمون 794، توتال دي جور ديال ليكسترا 65. بيسكو ما كاينش ان رابور د لا في قالو توتال جينيرال هو توتال دي جور، توتال جينيرال هو توتال دي جور، ما كاينش حتى بايمون. دونك اغوبورتي كيبقاو لي ميم مونطون. كنجيو لو شيفر دافير كاف في دوك لي طابلو لي زيكستري ديال لا مان كورون ديال الكارت وديال لا كاف وديال البار راه كاينين في دوك لي طابلو دوك لي زيكستري كنلقاو الشيفر دافير كارت شحال درنا فيه 5900. كنجيو لا كارت وكنحطو 5900. هاد 5900 شحال توتال دي جور كتبقى هي نيت رابورتي ما غاديش نلقاوها، دونك توتال جينيرال هو هذاك نيت. كنجيو لو بايمون كيفاش تخلصت عنا، كيفاش جمعنا هاد الفلوس. كانت عندنا سو فورم ديال لي سبيس 4800 و 1100 درهم شيك زيرو. نفس الشكل في لاكاف قلنا 2500. كنجيو لاكاف هنا ها هو بين هنا وهنا، ها لاكاف الفوق، ها الشيفر دافير كاف ها هو. دونك حطينا 2500 توتال دي جور 2500. رابور د لا في والو يعني ما كيكونش اصلا. توتال جينيرال 2500. كيفاش هاد 2500 تخلصنا فيها 2000 درهم اون اسبيس و 500 درهم كارت كريدي. 2000 درهم اون اسبيس و 500 درهم كارت كريدي. هاي نفس الشكل البار توتال 3600 درهم اللي رياليزينا كوم شيفر دافير كاش. دونك هو التوتال دو جور هو التوتال جينيرال اللي كانت سوفون 3000 درهم اسبيس و 600 درهم كارت كريدي. لو توتو ولا التوتال دابا لو توتال. دونك حنا كنجمعو لي توتو دابا. لي توتو كنجمعوهم vertical ou horizontal, par secteur d'activité, par point de vente, par les points de vente de l'hôtel. Ou encaissement, par encaissement, يعني espèce شحال تخلصنا في كارت كريدي، شحال ديال لي شيك، و شحال باقي كنتساليو اللي هو اغوبورتي. On constate que هنايا le nombre de clients 14 واحد. دونك كنجمعوا لو توتال كامل ديال لي كليون، توتال كاع كامل ديال لي كليون اللي هو كان 14 بيرسون. ها هما كيبانوا لينا كامل جوج 3 جوج واحد جوج. وكنجمعوا
كنجمعو شحال من شومبر سينجل، شحال من شومبر دوبل، شحال لو بري دو لوجمون، شحال باش بعنا لي شومبر. ها هو لو شيفر دافير hébergement. Le chiffre d'affaires chambre les réalisés par les chambres. وهذا les TPT و TS ها هما بجوج. TPT و TS هادي TPT 70 درهم وهادي TS. هادي لو شيفر دافير توتال رياليزي في البتيديج، هذا لو شيفر دافير توتال رياليزي في الديجوني، هذا لو شيفر دافير توتال في الديني. كي قلت لكم كنجمعوا لي طوطو. دونك هنا الا بغينا لو شيفر دافير رياليزي في الديني كان 250 زائد 230 زائد 250 زائد 220 زائد 220 اللي غتعطينا 1050 درهم. نصغر هادشي باش يبان شويه. دونك ماشي مشكل 1500. دونك هنايا كان عندي لا كارت جي رياليزي ان شيفر دافير ديال 6455 اللي هي كي قلت لكم لا سوم ديال هادشي كامل اللي كاين في هاد لا كولون. بالنسبه لا كاف حتى هي 3255. بالنسبه للباغ كانت 4355. توتال دي جور il faut que هاد لي مونطون هاد لي طوطو اللي كاينين هنا الا جمعتهم كاملين خصهم يعطوني هاد لو شيفر اللي 20928 درهم. ويلا حسبت فيرتيكال هاديك هوريزونتال حسبت 1379 1794 64 1201 560 هادو كامل نجمعهم لي طوطو ديالهم. لو توتال خاصو يعطيني هاد لو شيفر هذا. دونك خاص يكون عندي ليكيليبر اونتر لا سوم ديال هادي مع لا سوم ديال هاد. هنايا كيحدث عندي ليكيليبر اللي هو الا لقيت شي ايغور دونك راه درت شي ايغور في لي سوم ملي كنت كنجمع ولا غالبا كيكون في ملي كنجمع لي طوطو. ملي كنبقى نجمع اوريزونتال ولا فيرتيكال كندير ايغور في الكالكيلاتريس اللي ما كتخرجش ليا الحساب اكزاكت. لو روبور عندي روبور د لا في اللي هي 31666 كانت هي لا سوم ديال لي روبور د لا في كاملين ديال لي كليون كاملين. توتال جينيرال كما كنديرو ان باش نلقاو توتال جينيرال. هاد التوتال جينيرال اللي هو 1992 ما هو الا 90 درهم زائد هاد 1902 نفس الشكل هنا في لي طوطو. توتال جينيرال هو لا سوم ديال لي روبور د لا في زائد لا سوم ديال لي توتال دي جور غيعطينا 52593. بالنسبه لي ريدكسيون ما كان والو، هو لي سوم ديال لي ريدكسيون. بالنسبه ل 14265 اللي هي لا سوم توتال ديال الكاش اللي جمعت انا في هاد لا جورني. لا سوم ديال الكاش رياليزي بار لوتيل في هاد لا جورني هو 14265. لا سوم كنجمعها بار لاديسيون. لاديسيون ملي كندير مجموع ديال لي سبيس هادشي كامل 4465 زائد 4800 زائد 2000 درهم زائد 300 درهم غادي تعطيني 14050 لا 65. بالنسبه ل 1100 درهم اللي هي لا سوم ديال لي شيك اللي كان واحد البايمون ديال لي شيك ديال 1100 ها هو جمعنا لا سوم هو هذا. عندنا 7000 لا سوم ديال لي كارت كريدي 7130 كان هو المجموع ديال 600 زائد 500 زائد 6000 6030 زائد 6030 هادشي اللي كان عندنا في هاد في لي كارت كريدي. بالنسبه ل 1992 اللي هي لا سوم ديال لي فوتشر اللي كانوا عندنا ديبيتور كتخلصوا باغ فوتشر كان عندي في الديبار ديال لو كليون ديال 300 اللي كان جالس في لا شامبر 325 ها هو.
وكيكون عندي عاوتاني اغوبورتي التوتال اغوبورتي ديال لي كليون كاملين هو 28160. يعني لي كليون كاملين ما خلصونيش شحال كان ان شيفر ديال 28000 درهم و106. هذا كنحصلو عليه باغ لاديسيون ديال هاد لي توتو اغوبورتي. ها هو 65 زائد 794 زائد 1057 زائد 774 زائد 8669 زائد 3560 زائد 3444 زائد 5464 زائد 4279 غيعطيني ان توتال ديال 28106. هذا اللي كنتسالو. هذا كنحصل عليه بلاديسيون ديال هادشي هاد لي توتو كاملين اولا لو توتال جينيرال اللي هو 52000 ناقص لي زونكيسمون. لي زونكيسمون اللي قلنا حنايا كنا ليسبيس 14265 1100 في الشيك 7130 بالنسبه لكارت كريدي والفوتشر 1992. الا شدينا 52593 نقصو من هاد لا زون دونكيسمون كامله غتعطيني 28106. هذا كان اكزيرسيس براتيك اللي هو فيه بريسك الشرح ديال لا مان كورونت. Je suis disponible pour toute question de votre part sur mon numéro de téléphone ou le WhatsApp durant la période اللي كاينه فيها la crise ديال coronavirus. et merci de votre attention. نتمنى انني كنت شرحت هذا الشيء مزيان. والله ييسر الامور. شكرا بزاف على التتبع ديالكم. Il y aura d'autres vidéos concernant Inch'Allah le rapport journalier كاع les différents types d'exercices غادي نشوفوهم. غندير لكم السلسله ديال لي كور في ديريكت بحال هنايا سو فورم ديال هاد ليكزرسيس. غندير لكم كاع لي زيكزرسيس بوسيبل اللي كيقدروا يتحطوا في لو باساج ومنها غادي تخدموا ان شاء الله. ونتمنى لكم التوفيق والله